السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم تاني من جديد مع دبل فايبر كلادن فسارات إيطالي. طبعا الكلادن بتاع كيتشن لاين يعتبر من أفضل أنواع الكلادن الموجودة في مصر من وجهة نظري. طبعا الفايبر ده واخد سنوين، يعتبر برضه من أعلى فايبر موجود في مصر. أنا مشتغلتش زي ما قلت قبل كده إلا بنوعين، الايطالي والسيراميك، يعتبر هما افضل حاجه موجوده في مصر واغلى حاجه موجوده في مصر. تمام، ده شغلنا ان شاء الله، يا رب نور على عينكم. مع تحياتي كرم.